يا سلام الله على دار السعودي، يا سلام الله على دار السعودي، يا سلام الله على دار السعودي. يا بلادي كل عام وكل داره، يوم تأسيسك يفرحنا مروره، فرحه من أقصى الشمال يا شروره. يا سلام الله على دار السعودي، 91 عام من السيادة، وأعظم الأعمال تسهيل العبادة، تحت أوامر قادة من بعد قادة. يا سلام